Bonjour tout le monde, salam alaikum. Alors, هذه أول مرة غادي نحط une vidéo sur YouTube. Donc, j'espère bien يعجبكم le contenu ديالي وتستافدوا جميع إن شاء الله. نتمنى لي كومونتير يكونوا كتارين وفيهم دي remarques باش نقدروا نزيدو كتر. De toute façon أنا غادي نوري لكم le principe ديال ما chaîne إن شاء الله. بزاف ديال الناس pardon عندهم des diplômes, ils sont fraîchement diplômés ولا déjà عندهم des diplômes ما لقاوش خدمة vu بزاف ديال الظروف حاليا. دونك انا خاصة غادي نهضروا على les offres d'emploi في البريفي في les banques assurances etc. d'accord. donc pour commencer غادي نشوفوا le site ديال recrute. غادي نوري لكم les étapes et par la suite نوري لكم d'autres astuces من غيرهم. كنت حطيت في واحد لو جروب تسولت على زعما هاد المساله هادي واش كيعرفوا الناس ايتترا. قال بزاف ديال الناس ما كيعرفوش لي ديبلوم. بحال دابا بالنسبه هكا لي بنك كيحتاجوا ان ديبلوم ديال هكا كونطابيليتي ليسانس في ليسانس هكا في ليكونومي. دونك تبعوا معايا لي زيتاب دابا ديال ريكروت. انا كيف ما شفتوني مشيت لجوجل كتبت ريكروت ماروك كليكيت على الاولى مشيت جو مو كونيكت جو مانسكري. نتوما تشوفوا معايا غير في ليكران جو مانسكري. دونك بوغ الناس اللي يلاه بادين يلاه باغيين يبداو كنديروا هاد المساله. هما غيطلبوا منكم ليميل ou un mot de passe de votre choix اللي تبقاو ديما عاقلين عليه. ça c'est très important باش هكا ماشي اشاك فوا تبداو ديروا جي اوبلي مون مو دو باس. المهم انا ما غاديش نكمل معكم حيت ديجا درت لانسكريبسيون بهاد لو ميل ومشات ليا لا فيديو. دوكو غادي تشوفوا. المهم غادي تمشيو ديروا فاليدي غتعمروا دوك لي زانفورماسيون. غيطلبوا منكم لو نيميرو دو تليفون. كنتوما باغيين زعما تحطوا لو نيميرو دو تليفون من دابا مي il est important زعما دو بريفيرونس ديروا 0000 ولا كوا كو سو. داكوغ. دونك سي بون انا غادي ندخل دابا بالايميل ديالي والمود باس ديالي. جو me connecte غنكليكي عليها. هو لو سيت ريكروت فريمون انا من تجربتي الشخصيه j'ai eu un offre d'emploi غير من ريكروت. دونك غطلع لكم هاد لاباج الا كنتو بغيتو ديروا لينك مع لينكدين. دونك غتمشيو لهاديك التصويره فين كاين زعما لا فوتو تكليكيو على مون سي في ريكروت. المهم دو توت فاصون نتوما فاش كديروا اول حاجه اول ايتاب كيطيحوكم نيشان في هاد لاباج فاش غادي نشوفوا انا وياكم. ça tourne. Ça peut prendre un peu du temps parce que comme تصبروا شويه مع لو سيت ديال ريكروت واخا تكون عندكم une connexion de ouf ولكن ما كتخدمش. c'est vraiment lent. c'est vraiment lent mais صبروا حيت finalement كتخدم. دونك نهضروا شويه على هاد لو بروفيل. دونك غيخرج لكم لو بروفيل. غادي خصكم تعمروا هاد لي زانفورماسيون كاملين اللي كاين هنا. الا شفتوا هكا في الجنب راه كاين سي في رومبلي ا 10% دوكو خصو يكون ا 100%. انا عطيتكم مثال وديجا جي جواني مون سي في. المهم هذيك اصلا في الاول كيعطيوكم تجوانيو لو سي في دو بريفيرونس يكون وورد. وان شاء الله من بعد غادي ندير ان نوت فيديو نوت فيديو في هاد لو سونس ديال لو سي في ان شاء الله باش كتستافدوا. ونعطيكم مثال على ان سي في كي فريمون بريف وزوين و فريمون تري انتريسون. المهم فاش كتعمر هاد المسائل ضروري هي موديفيي. كتعمروا داكشي كامل كاع لي زانفورماسيون تمايا. دونك باش تقلبوا على خدمه كتمشيو لغوشيرشي اون اوفر. كيف ما قلت لكم خصكم تكونوا فريمون صبارين مع لو سيت ديال ريكروت حيت فريمون il est long. مي نقول لكم زعما واحد الحاجه اللي هي اكيده انكم الا كنتو تبعتوا هاد لي زيتاب هادو كيف ما قلت لكم في الاول يكون لو بروفيل ديالكم يعني داكشي اللي قريتوه كيوالم هادشي اللي غادي نشرح لكم دابا.
راه غادي ان شاء الله غادي توصلوا بان ابل من بعد. انا جو الكونفيرم زعما كونوا هانيين. دونك باغ اكزومبل غنختاروا هذا البروفيل هذا ديال التجاري، تكليكيو عليه conseiller fiscal. فيغا وما يعطيكم كاع لي زوفر، وراه يمكن لكم تفلتريو. هاهي راه في الجنب بانت لكم بي ريجيون ايتترا، تقدروا تفلتريو لا ريجيون. مثلا اللي في كازا يختار كازا، اللي بغا هذا على حسب كل واحد شنو بغا، فين ساكن ولا فين بغا يمشي. بون هنايا مثلا هاد لوفر هذه اللي دخلنا لها غادي نهبطو. هانتوما طالبين بروفيل ريشيرشي de formation de bac plus 5 يعني ماستر comptabilité ولا finance. وكاتبين هنايا vous êtes doté de rigueur, d'esprit d'analyse et d'une bonne aisance de relationnel. دونك نتوما الا كنتو باغيين انتريسي بهاد لوفر هذا بالضبط كتزيدوا هاد المسائل هادو هما اللي طالبين في السي في ديالكم باش يكون ان بوين دو بلوس فولونتي دو بونكtualité وداك المسائل كامله. صافي من بعد هي كتهبطوا كاع لتحت، كاع بغيتو ديروا اون انونيما كتاكتيفيو ديك اللعيبه. ابري كديروا انفويي مون سي في. انا ما نقدرش نصيفطو دابا حيت سي جوست زعما ان اكزامبل وصافي. دونك بالنسبه يعني اللي الا بغيتو تدفعوا نيشان لي بنك، انا نعطيكم اكزامبل ديال لا بنك بوبولير. انا كتبت بنك بوبولير ماروك، تهبطوا لتحت شويه غتبان لكم بنك بوبولير جروب bcp.com، كليكيو عليه. هاد لو سيت هذا كيعطيكم نيشان لاكسي لو سيت ديال لا بنك اللي نتوما انتريسي انكم تخدموا فيها. اللي هي مثلا انا نعطيكم اكزامبل ديال لا بي سي بي بنك بوبولير. بزاف ديال الناس فريمون خدموا بهذه الطريقه. لو فيت انك تمشي تاع السي في تامبريمي لو سي في ديال تمشي تاع لو سياج تامبريمي لو سي في ديالك وتعطيهم اون بابي، ça marche pas surtout دابا مع لو كوفيد ريسامون ديال 2020 2021 راه البابي صافي حيدوه. كيقولوا كونكور راه كينقل لي فيروس ايتترا و سي فري. دابا كلشي ولا انفورماتيك. بون في هاد لاباج هادي المهم واخا غيتاكسي شويه مي غادي تصبروا. غتكليكيو على كارير، هي كارير وغتمشيو هانت في كارير راه كيعطيوكم لو شوا واش بغيتو ديبو ديال اون دوموند دومبلوا، déposer ma candidature, modifier ma candidature ou la demande de stage. حتى اللي مازال كيقرا ان شاء الله باغي يدير ستاج في لا بنك بوبولير pourquoi pas. هما راه كيعيطوا باغ اوردر ان شاء الله. زعما انا قلت لكم زعما يكون هي الخير، وانا عطيتكم غير دي زيكزامبل. دونك سي بون هاهي خدمت ليا. غادي تمشيو déposer ma candidature. حاولت انا نبسط لكم زعما لو مينيموم باش كلشي يفهمني، جيسبر بيان. دونك سي بون هي عطات واحد لا باج. تهبطوا لتحت تجروا عاوتاني جو كري ان اسباس كانديدا. نديرو ميل ديالكم مود باس بحال الشكل ديال ريكروت تماما، الايميل مود باس لتحت جو كري مون اسباس. من بعد راه يعطيكم جوانيو لو سي في ديالكم ايتترا. نعطيكم ان اوتر اكزامبل ديال التجاري كتكتبوا التجاري وفا بنك ريكروتمون نيشان كيعطيكم لا باج الاولى. سوا غادي تكليكيو على نو زوفر باش تشوفوا لي زوفر اللي كاينين دابا، سوا كانديداتور سبونتاني. المهم اللي بغيتو على حسب لو بروفيل ديالكم تلقاوه في نو زوفر. سينو بغيتي سبونتاني
ديروا créer un compte وتتلينكيه مع LinkedIn ça marche sinon كتعمروا داكشي كامل بحال recruit ولا اي حاجه صافي كتدفعوا من بعد ان شاء الله يعيطوا لكم. بالنسبه عاوتاني كاينه يمكن لكم تدفعوا البي ام سي او تكتبوا بي ام سي ريكروتمون بغيتو وفاء اسيورونس. انا غادي نزيد نعطيكم ان اوتر اكزامبل ديال الوطنيه اغيمون الوطنيه. اغيمون ريكروتمون انا كنعطيكم دي زيكزامبل حاولوا تدفعوا ليهم كاملين كاع لي سوسيتي اللي كتعرفوا لي اسيورونس اي حاجه. دونك ها هو لو سيت ديالهم تكليكوا على المهم حتى تعمروا لي زانفورماسيون ديالكم نيسيسير نيميرو التليفون داكشي كامل باش يعيطوا لكم من بعد زعما نو كريني ريان. صافي من بعد تسناو لابيل ديال لو ريكروتور باذن الله وان شاء الله. المهم هذه سيتي لا بروميير فيديو وان شاء الله غادي نعاودو نديرو اون اوتر فيديو اللي غادي نهضر فيها على كومون باسي لونتروتيان راني كان وجدت ليها وبالنسبه لو سي في ولا لتر دو موتيفاسيون حيت سي انتريسون دي فوا دي سيت كيطلبوا حتى لا لتر دو موتيفاسيون. دونك غادي ندير معكم هاد المسائل هذه كامله وكيف ما قلت لكم اي بروفيل كليكيتيو عليه وديبوزيتيو لو سي في ديالكم كيخصو يكون فيه هادشي اللي كاين وفوالا هادشي اللي كاين وان شاء الله يكون خير. ميرسي بوكو.